الدراري اللي داروا لي المشاكل والله تعايب عليكم قسما بالله العلي العظيم. اللي كتمشيو عند مول الشي وكتبقى تقولوا ليه راه الشجرة كانت غطيح على الدار الشجره، انا كنديركم بحال خوتي تنبقى ندير فيديوهات نوريهم لكم، نتوما درتوا لي فراسكم ودرتوا تتبرقوا بيا عند ال patron. دابا صوناو لي الشركة ولا عليا interdit نصور في الخدمه، قالوا لي ممنوع نصور راسي في الخدمه، ولا كنت كنبغي ن partager معكم كل شيء. ها هو دابا ما بقاش عندي الحق اصلا ندير حتى شي فيديو في الخدمه. ما تقولوش لي اصلا هو فاهم ولا شي ما فاهمش، حيتاش انا كنهضر بالدارجه. يعني انا فاش كنشرح لكم بان الشجرة كانت غطيح هنا، خاصني نقطع من هنا، خاصني نقطع من هنا، عندنا الخدمة هنا، غنمشي هنا، هو كاع ما كيفهمني اصلا شنو كنقول، حيت كنهضر بالدارجة وهو ما كيفهمش الدارجة وما تيتبعنيش اصلا، ما كيدخلش للتيك توك يشوف فيديوهاتي. ولكن نتوما كتوصلتوها ليهم، وصلتوها لي حتى الانستغرام. ولكن المشكل ديالنا اللي وريتو لكم النهار الاول، اما ما كانش عليا ن partager معكم كلشي.